من فضلك قل لي وين تصير عمارة دجلة؟ استمر قبل بوجهك، وبس قبل ما توصل باب المعظم على ايدك اليسار. ممكن تقول لي وين عيادة الدكتور عصام طبيب الاسنان؟ على عيني وراسي، بالطابق العاشر آخر واحد. اكو مصعد هنا ولا لازم اصعد الدرج؟ لا، اكو مصعد هناك على يسارك. قهوة عزاوي قبال عمارة الرشيد. قهوة عزاوي قبال عمارة الرشيد. عمارة، عمارة الرشيد. عمارة، عمارة الرشيد. قبال عمارة الرشيد. قبال عمارة الرشيد. قهوة عزاوي قبال عمارة الرشيد. قهوة عزاوي قبال عمارة الرشيد. المتعهد كامل عمر هالعمارة. المتعهد كامل عمر هالعمارة. عمر، عمر هالعمارة. عمر، عمر هالعمارة. كامل عمر هالعمارة. كامل عمر هالعمارة. المتعهد كامل عمر هالعمارة. المتعهد كامل عمر هالعمارة. نهر دجلة عليه جسور هواية. نهر دجلة عليه جسور هواية. نهر دجلة، دجلة، نهر دجلة، دجلة. نهر دجلة عليه جسور هواية. نهر دجلة عليه جسور هواية. عمارة الرشيد بباب المعظم. عمارة الرشيد بباب المعظم. بباب المعظم. بباب المعظم. عمارة الرشيد بباب المعظم. عمارة الرشيد بباب المعظم. عمارة أبو نواس على إيدك اليمين. عمارة أبو نواس على إيدك اليمين. إيدك اليمين. إيدك اليسار. إيدك اليمنى. إيدك اليسرى. إيدها اليمين. إيديكم اليسار. إيديهم اليمين. إيديهم اليمنى. على إيدك اليمين. عمارة أبو نواس على إيدك اليمين. عمارة أبو نواس على إيدك اليمين. عيادة الدكتور علي بعمارة دجلة. عيادة الدكتور علي بعمارة دجلة. عيادة، عيادة الدكتور. عيادة، عيادة الدكتور. عيادة الدكتور علي بعمارة دجلة. عيادة الدكتور علي بعمارة دجلة. أغاتي، انت شما تطلب على عيني وراسي. أغاتي، انت شما تطلب على عيني وراسي. على عيني وراسي. على العين والراس. على عيني وراسي. على العين والراس. اش ما تطلب على عيني وراسي. طلبك على العين والراس. اش ما تطلب على عيني وراسي. طلبك على العين والراس. أغاتي، انت شما تطلب على عيني وراسي. أغاتي، انت شما تطلب على عيني وراسي. عيادة الدكتور بالطابق الأول. عيادة الدكتور بالطابق الأول. الطابق الأول. الطابق الثاني. الطابق 20. الطابق الأول. الطابق الثاني. الطابق 20. بالطابق الأول. بالطابق الأول. عيادة الدكتور بالطابق الأول. عيادة الدكتور بالطابق الأول. هذه العمارة بيها 8 طوابق. هذه العمارة بيها 8 طوابق. 8 طوابق. 9 طوابق. 3 طوابق. 8 طوابق. 9 طوابق. 3 طوابق. هذه العمارة بيها 8 طوابق. هذه العمارة بيها 8 طوابق. أكو مصعد بهالعمارة. أكو مصعد بهالعمارة. مصعد. مصاعد. مصعد. مصاعد. أكو مصعد بهالعمارة. أكو مصعد بهالعمارة. صعدت الدرج للطابق 10. صعدت الدرج للطابق 10. الدرج. صعدت الدرج. الدرج. صعدت الدرج. صعدت الدرج للطابق العاشر. صعدت الدرج للطابق العاشر. ثابت جاب لي الدرج ماله. ثابت جاب لي الدرج ماله. الدرج. الدرج ماله. الدرج. الدرج ماله. جاب لي الدرج ماله. جاب لي الدرج ماله. ثابت جاب لي الدرج ماله. ثابت جاب لي الدرج ماله. اكو شرطي مرور بهالفلكة. اكو شرطي مرور بهالفلكة. شرطي مرور. شرطي. شرطة. شرطي مرور. شرطي. شرطة. شرطي مرور بهالفلكة. شرطي مرور بهالفلكة. اكو شرطي مرور بهالفلكة. اكو شرطي مرور بهالفلكة. بالله قل لي شلون اروح الباب الشرجي؟ امشي قبل الى ان تخلص شارع الرشيد، وباب الشرجي يصير بوجهك. شلون اعرف اني خلصت شارع الرشيد؟ من توصل الباب الشرجي تشوف الفلكة الكبيرة، ما ممكن تضيعها. اشكرك هواية، اني ما اندل اي محل ببغداد. انت تقول طبيب الاسنان مالك خوش طبيب؟ شمدريني يعني، كل ما اعرف ان شغله على سنوني كان زين. زين، اني راح اجرب اسوي لي موعد وياه، بس وين تصير عيادته؟ عيادته تصير قريبة من شارع ابو نواس. زين، وين؟ بأي شارع؟ بأي عمارة؟ بعمارة دجلة، بس قبل ما توصل نهاية شارع الرشيد. اوه، هذه اللي قبال الجسر اللي بيها 7 طوابق؟ اي نعم، وعيادته بالطابق السابع، تاخذ المصعد وتصعد لها. علي يريد يروح الدكان ابو جاسم اللي هي بشارع ورا شارع الرشيد، وهو هسه بشارع المعسكر. مشى قبل بشارع المعسكر الى ان وصل فلكة باب الشرجي، بعدين عوج شوية على اليمين ودخل بشارع الرشيد، وشارع ابو نواس صار وراه والجسر على ايده اليسار، ووصل الراس اول عقد بشارع الرشيد وعوج على اليسار ومشى عقدين، وبعدين عوج على اليسار مرة لخ، ودكان ابو جاسم صار بوجهه. أورفل كان رايح بسيارته من شارع المعسكر إلى باب المعظم. لما وصل فلكة باب الشرجي شاف شرطي مرور، وقف سيارته وسأله شلون يقدر يروح الباب المعظم. الشرطي دلاه على شارع الرشيد وقال له استمر بيه قبل إلى النهاية وتوصل باب المعظم.